الرسمي. هنا أخذ البطاقة السرية، ان شاء الله تكون كلها تكون ايجابية للمنتخب المغربي يا مراد الراد. ان شاء الله. ما شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله تكون لا. بطايق الله يوفقه. سرية ايجابية للمنتخب المغربي، لانها تعتبر اسلحة الله كيخدمها. تبارك الله عليكم الدراري، تبارك الله على سي دريس. عمي دريس، صديق انيس. شوف، واقف على الفرقة وكيخدم، مدير رياضي. الافراح ومع البدايات نتعرف على الجول الاول للمنتخب المغربي. يلا يا فؤاد، فؤاد الامر في الانطلاقه، اعطينا الكره. سير. الصوره، الحكم يشير الى خطا، خطا. oui. نعم، المنتخب المغربي. فؤاد يكتب الرهان اولى الكرات، حواده الادريسي، يا عين على الادريسي. ايوا، خرج hors-jeu، لا hors-jeu. دائما تلعب بالرجل وفرصه، ضاعت الفرصه، ضاعت الفرصة للادريسي. نعم، ولا يشدك اول الدقيقة الاولى. نعم، 20 ثانية كانت قريبه انه تعطي مزيانة. الاول للمنتخب المغربي. مرت جانبا. يلا يا الادريسي، اعطينا ابداعاتك يا الادريسي. نعم، في هذا المنافسة هناك التماس، يشير الحكم للمنتخب المغربي، الركنيه او ركنيه المنتخب المغربي. فرصة دائما للمغرب في الدقيقة الاولى. اعطينا الجول يا فؤاد، يلا يا فؤاد، خلينا نفرح بالجول يا فؤاد. للادريسي، للادريسي، فؤاد، فؤاد، يا سلام، شباك مفرده، لكن بامكانه انه يعني يساعدك الادريسي. والكره لفائدة نعم الشادي، الشادي، يعني الكره طالت على الشادي. دائما المحاولات. كاين، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. الدقيقة الثانية للمنتخب المغربي، والله ضغط. دابا دابا، fini fini. خطيره. عادي، هادشي كنا نحلموا به، من هو حنا ضاغطين عليه. الفريق فرح التشيلي دايرة التوليد. ليهز. بارك الله عليك جابرييل. المغربي. مزيان. وقت كافي من اجل العودة في النتيجه. ماشي يكون كيدير. ذلك الطاولة للمنتخب مودي الشيلي. كيشكر سي دريس. دابا فيه بقى فيه الحال ديال شي حاجه. سي دريس، بغينا نفرح، وبغينا السي دريس فرح، وبغينا السي دريس. كانت محاولة المنتخب المغربي. سي دريس غيكون معصب العصاب ديال شي حاجه. وتدخل دفاع. الله، هو مغربي، كيبغي المغرب. الشيلي قدام. امام النادر اللواح، نادر اللواح، نادر اللواح. واجيبوها على قبال ادريس، واجيبوها على قبال ادريس، واجيبوها على قبال ادريس، واجيبوها على قبال ادريس، واجيبوها على قبال ادريس. في الحلاوة، يلا زيد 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 زيد، ها هي هاي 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 هاي. هاي. ضاعت بتدخل الحارس الشيلي. هي هي هاي على الدراري. الحيطة والحذر. يا ربي تصبر. المنتخب المغربي. من يكون يظن أن المباراة ستكون المنتخب المغربي فهو خاطئ، لأنه منتخب الشيلي سيبحث عن تحقيق الانتصار من أجل التأهل مباشرة للدور المقبل. قابل حتى المغرب نفس الشيء. إن شاء الله العبرة بالخواتيم. غفور دير شي بركه، دير شي بركه. متقدمين جول واحد مقابل لا شيء. المغرب ممكن يرجع فايق. كاين لفائدة المغرب. فؤاد الرمراني اللي بودادي بودادي للجهة اليسرى، طريق الدراري لاعبين زوين، لاعبين زوين متمرسين، فهمتي؟ اولاد كره يا ربي. هذا العمراني، العمراني. الي الي فؤاد، الي فؤاد. المنتخب يعني هذا خصها تغيدوروا لي، يدوا عليا ارحل ارحل، كيسحبوا لي كي هذا ما كيجبوش في الحيط كي ولا هو كيعصبونا. علاش دابا يدو اورجو؟ لفائدة المنتخب. قلت لنا سي اذا طلق تماسك كرة جانبية، حكم ما يظلمش. فؤاد العمراني، فؤاد يا فؤاد اللي صعيب، ما شاء الله ما شاء الله لفؤاد العمراني ما شاء الله. بشويه الدراري، بشويه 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 علينا، بشويه علينا، على الدراري على الدراري. صهيب في التنفيذ في اتجاه اسماعيل الرقعة. يا شريكي شريكي stop stop، يا شريكي شريكي يا شريكي شريكي stop. يا بابا يا بابا يا بابا الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا يا بابا سلام عليك يا بابا سيدي النور يا بابا الثاني يا بابا خويا عبد الغفور الثاني. ناتشو هيريرا يسجل المنتخب. شفتك الحلو. هادشي كنا نحلمو بيها، هادشي كنا نحلمو بيها. محاولة المنتخب المغربي إسماعيل يتحصل على بطاقة صفراء، ما يعني الإبعاد لدقيقتين. في انتظار إن شاء الله أنه يستثمر المنتخب المغربي باقي الدقائق. يعني كيدير لا مسالي راسه. لا كفيت مني ما نستنى حتى لها 90، انت ماشي اللي واقف 90 دقيقة في الحبس كيتسنى النوبة الطوارئ صايب تما. مرة سلامات بيدو بيدوزه بيدوزه ديال 5 يطرو ديال باهيه، ديال باهيه مراد بيدوزه. ثالث المنتخب في صحتنا الحقران الحقران هو اللي يفرح ديالها حتى ولا تبان تقلب والله لا نسيت الناس. لا شيء. رسالة لهيريرا، هيريرا ماتياس. لا ادريس، ادريس جول للمنتخب، منتخب الشيلي. كيف علاش ندير المكان؟ هو كيف خدام حنا باقيين باغيين الاستئناف والطعن لان ديالنا وحنا كنتبرؤوا الحمد لله خيرنا هذا، حنا باقي واخا خدينا باقيين نتبعوا الاستئناف والطعن. قال لك المغربي قال يشجع معنا الجزائر، ان شاء الله يرجع منتخبنا. هذو كان المغاربه اللي بغاو شوف الجزائريين يبغيو المغرب وعارفين الصحراء المغربيه. الجزائريين كيقولوا بصح بحال ما كيقولوش لا اله الا الوالدين. الله خرج من الفران الحب على الوحده. جول خامس المنتخب الشيلي. ماذا يقع لأسود الأطلس؟ ننتظر سما دائرة. لو جاء الجول الأول تشوف منتخب ثاني. لو جاء الجول الاول منتخب نعم اسود الاطلس سيستسد من جديد. كره لمنتخب المغرب عن طريق محمد المليح، نادر اللواح لإسماعيل الرقعة، دايما لعبد الناصر عفي، عبد الناصر لنادر، نادر وقع في المحظور وضاعت منه الكرة، وهذا إسماعيل يسترجع إسماعيل، شوف الندية من إسماعيل، هل ستأتي بمفتاح سري؟ هي بوعنان. الله عليكم وتبارك الله علينا كاملين، وهنيئا لنا بهذا العز، حرية وعده نعم. انا ما واخا كنخسر ما كنتقلقو، واخا كنخسر وكنخسر ما كنتقلقو، واخا كنخسرو ما كنتقلقو، واخا كنخسرو ما كنتقلقو، كنت واخا على دينا ما غيتبدل والو. هو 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 جول جول للمنتخب المغربي. تمشي.